كاين اللي كيسافر عقلو كيبقى مشطون مع الدار. ناري وقيلا نسيت البوطه شاعله غادي تحرق ليا الدار. ناري وقيلا نسيت الروبيني محلول غادي يدير ليا فيضان في الدار. اجي نقول لك، اجي هاد العيبه غادي تهنيك من هاد المشكل وغتخليك تسافر وانت مرتاح. الحجم ديالها صغير، ساهل تحطها في اي بلاصة في الدار وما كديش لك l'espace، وكتركب لها غير زوج حجرات باش كتخدم. كتكونيكطا بال app وكتبين لك درجه الرطوبة وحتى درجه الحرارة اللي كاينه في الدار، وفي حاله توقع فيهم شي مشكل كترسل لك notification في التليفون باش تعلمك. غادي نحاول نجربها، في حاله توقع fuite او نسيت الروبيني محلول نشوفها واش غادي تعلمك. حطوا الماء، نحطوه هي. مع كتصوني مع كيوصلك ال notification.